دي. فأبرز المرشحين لإدارتها تحكيميا الزمالك وبيراميدز إما الكابتن محمود البنا أو الكابتن أحمد الغندور، كلاهما مرشح ليتواجد في الإدارة التحكيمية لمواجهة الزمالك مع بيراميدز يوم الاثنين في بطولة كأس مصر. طيب، وفي نفس الإطار التحكيمي فماتش الأهلي والمصري البورسعيدي بعد نهايته حصل ان لعيبه الاهلي وتحديدا حمدي فتحي راح للكابتن وليد عبد الرازق، وكان بجواره الكابتن سامي هلهل وطاقم التحكيم، واتكلموا معاهم على مستوى الوقت المهدر، يعني انه اتحسب 6 دقائق واتلعب منهم تقريبا 4 دقائق ونص بعد سقوط محمود جاد اللي طلع قال ان الكابتن حسام حسن قال له اقع عشان نعمل تغيير، رغم ان هو وقع بعد التغيير. لكن ايا ما كان، خد انذار محمود متولي اللي جاي يجري على الكابتن وليد عبد الرازق. محمود متولي ده انذار ثالث يمنعه عن مواجهة الزمالك، ودي مشكلة بالنسبة للأهلي، لأنه ياسر إبراهيم في نفس المباراة تعرض للإصابة وهيغيب غالبا بسبب إصابة عضلية عن مواجهة سموحة ومواجهة الزمالك. فمحمود متولي هيبقى مدعوم بمحمد عبد المنعم اللي هيبقى إن شاء الله جاهز بحسب المعلومات يعني، وبالتالي غياب محمود متولي هيكمل بقى الكلام هل رامي ربيعه اللي شارك مكان ياسر ابراهيم ده الاقرب انه يجاور محمد عبد المنعم. لكن انت بتتكلم دلوقتي في قلب دفاع مش اساسي وبدون بدلاء، انت عندك ايمن اشرف بعيد قوي، عندك محمد مغربي بيتم تجهيزه بعيد قوي، فانذار ومحمد هاني كمان بيتم تجهيزه، وبالتالي هتضطر تغير مركزه وهتشوف مين الباك اليمين. خالد عبد الفتاح اول ماتش للاهلي يلعب قدام سموحه او قدام الزمالك قصه يعني. فطبيعي ان الاهلي يكون في حاله القلق بسبب الانذار اللي حصل عليه محمود متولي، وده هيرجعنا للي دار في قصه محمود متولي. ايه اللي حصل بقى في قصه محمود متولي؟ هو المشهد انه يعني لو في انذار، انا اول ما شفت يعني قلت لو في انذار يبقى لحمدي فتحي مش لمحمود متولي. لكن لو هنتكلم يعني قبل بس ما نقول، قبل ما نستعرض، لو هنستعرض الموضوع بقانون الالتفاف حوالين الحكم يدي للحكم الحق في منح البطاقه الصفراء، فانت هنا ما تقدرش تجزم بما توقعه الكابتن سيد عبد الحفيظ مدير الكره اللي خد انذار هو كمان، بانه انت بتديله انذار عشان ما يلعبش ماتش الزمالك. اتقال من الكابتن سيد عبد الحفيظ بعد ما هو خد انذار. كابتن سيد قال له انت يعني مديله انذار عشان ما يلعبش ماتش الزمالك. ما تقدرش تجزم بده، لانه اساسا القوانين بتمنع اللاعبين من الالتفاف حوالين الحكام، وبالتالي بتدي الحكم الحق انه يدي انذار لاي حد بيجيله. وان كنت انا تاني برجع واقول انه ما كانتش تستاهل انذار، لكن الحكم من حقه يدي انذار. لكن هو الحكم بقى شاف ايه؟ تعالوا نستعرض موقف الحكم في قصه انذار محمود متولي وايه اللي عمله كلاتنبرج بعدها. محمود متولي اندفع نحو الحكم وقال له احنا لعبنا ايه يا كابتن في الوقت الضايع؟ فالحكم مباشرة منحه البطاقة الصفراء باعتبار ان اندفاع اللاعب نحوه يعد سلوكا غير رياضي. الكابتن سيد عبد الحفيظ راح للحكم وقال له انت بتدي محمود متولي انذار ليه؟ عشان ما يلعبش ماتش الزمالك. فالحكم اشهر له انذارا وهدده بالطرد اذا واصل الاعتراض. وبعد المباراة اتعمل اجتماع زوم ما بين كلاتنبرج وحكام الجولة رقم 13، ووجه سؤالا إلى الكابتن وليد عبد الرازق. قال له المفروض نكون أهدى شوية، والقصة دي ما كانتش تستاهل إنذار لمحمود متولي. قال له تمام مستر كلاتنبرج، ولكن أنا أنفذ ما ذكرته لنا في خلال الاجتماعات السابقة، إنه أي حد يعترض عليك لازم توفر لنفسك الحماية وتطلع له البطاقة الصفراء. ده رد الكابتن وليد عبد الرازق على ما قاله له المدير أو رئيس لجنة التحكيم، لجنة الحكام والتطوير التحكيمي مستر مارك كلاتنبرج. لن تجد هذه المعلومات إلا من خلال فريق عمل برنامج الماتش. طيب.